بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هذه سيارة 3008 308 بيجو. صاحبها يمشي في الطريق السريع في الاوتوروت، حصل له مشكل، الموتور تغير صوته وفما تقربيع، فما صوت غير عادي. تو باش نسمعوكم الصوت وتخدم وتسكت. نفكو طبعا الخزان نتاع الزيت نتاع الفران، ولازمنا نفكو البطاريه باش نجمو نخرجوا الفلتر من الجنب، الفلتر نتاع الهواء.
طبعا نفكوا الفلتر نتاع الهواء والفلتر نتاع المازوت كما شفنا، والباتري كلنا نفكوهم قبل ما ندخل الانجكتورات. فلتر نفكوا الفلتر الدريتات تاع الهواء هذوما باش يوسعوا علينا. نحانا صعب شوية، يعني واحد يبدل الفلتر المازوتي فرق نص المحرك باش يوصل الفلتر المازوتي. ما لا فرصة باش نبدله له هكذا، ممكن هو اللي عمل له المشكلة، تلقى عمره ما بدله. خاطر ينجم وقت الفلتر يبقى مدة ما صاحبه ما يغيروش، يسيبك الكرتونة اللي فيه، يسيبك الفلتر اللي داخلاني هاك المصفي الداخلاني اللي فيه يولي يتفتفت ويولي يخرج يدخل الانجكتورات يفسدهم. فلهذا خاطر هي تو ممكن يهزها لمتاع تغيير الزيوت والفلتر، يشوف الفلتر صعب يقول له يخاف، يقول له لا ما نمسوش. ولهذا لازم حاجة كيما هذه صاحب السيارة يهتم لها. يعني تغيير الفلتر بمشكله. يعني وريناكم كيفاش فكينا الفلتر نتاع المازوت نتاع 3008، يعني مكانه ضيق جدا، يعني باش نحي شنعه
في تفريكه باش نفركوه. في 3 بونات فكوا. يعني نعطيكم فكره على الفلتر. الفلتر هو فيه هذا فيه كابتور اللي هو نتاع الماء في المازوت، او يعني كان فما ماء في المازوت تعطيك العلامه، وفيه بومبات اللي هي هذه كما اي بومبات موجوده في اي سياره اللي هي تبومبي منها المازوت. فرقوا من بعض كله هو حديد. نفكوا الانجكتورات، نحو هذيك الشفونه. عندنا فيها 4 انجكتورات للداخل. هذه ماركه سيمنز، مش بوش، هذوما يعني موديل غير الموديل، لان البوش نوعيه معينه وهذا سيمنز. يعني المارك يختلفوا في المارك وفي المكان نتاع الانجكتورات، وفي عده حاجات يختلفوا فيها ما بين محركات السيمنز ومحركات البوش. فكوا الفيشه، خرجوا الفيشه فيها لسان تنزل عليه يخرج. ردوا بالنا زاد من الدريت نتاع الروتور اللي هو التيب نتاع رجوع المازوت، خلوا بالنا منه. بدنا في الفكان مكانهم صعب شويه، ضيق، لازم شويه حرفه، شويه وسع بال وشويه ردن بال. اوكي تهزوا هزين بالاودان. كل شيء بلاستيك، ما عادش تفهم شيء، الدنيا كل بلاستيك. شوفوا هذه الخضراء هذه ناخذوهم الزوز فوق الزوز شويه لفوق هيك لفوق، ومن بعد نفكوا الديش نفكوا بسهوله تامه. عندنا بولونه مفتاح 10 نجم 10 بيب، نجم 10 تيب. فكوها هي مسنن، يعني لازم تخدمها ب10 لازم تخدمها بالمفتاح نتاعها الاصلي. عندها الكارة نتاعها، مش نتحركها بالمفتاح 13، نحرك الانجكتور فوق اللوطه باش نجم نخرجها مفتاح 13 هكاك ولا حاجه. هذا الانجكتور نتاع، هذا الانجكتور نتاع 3008 اللي هي ماركه سيمنز. شوف فيه جديد لكن ماهوش مخرج مازوت. ما تو باش نهزوه نتستوه ونشوفوهم الاربعه ونشوفوا المشكل منين. كامل نفكوا البقيه. فكينا الانجكتورات الاربعه، فكينا لهم بناتهم، فكينا لهم الكالات اللي يشدوهم، فكينا لهم من مكانهم سهلين، يعني ما همش صعاب. تحركهم يمين يسار، تعمل حاجه هنا وتحركهم يمين يسار يخرجوا. من الاحسن يعني ومن المفضل انك انت تاخذ كل رقم تاع انجكتور تاخذه تقيده في ورقه، يعني باش ترجعهم في مكانهم، الاول في الاول والثاني في الثاني والثالث في الثالث والرابع في الرابع. هذا احسن شيء باش انت ما تقولش بعد تصير لك فيها لخبطه السياره ولا حاجه. هذه باش ناخذوا الانجكتور هذوما وناخذهم اللي عند المختص في الانجكتورات. وهذينا الانجكتور هذا الاول للماكينه، شفناه تشوف فيه ما يخرجش جمله، مسكر جمله، ما يخرجش من اللوطه، ما يخرجش جمله، حتى تقلب الفيشه منه ولا منها على اساس باش يخدم ما يخرجش جمله. شفتوه ما يخرج حتى طرف، يعني دو بالله. شوف يعني وقت تنزل عليه دو بالله، يعني ما فماش، يعني ما يخدمش كده. وفوق فيه روتور على برشا. شوف الروتور من اللوطه ما يخرجش، يعني دو بالله الا بالقوه، ومن فوق روتور زايد، هذا مسكر. شفتوا كيفاش يرجع روتور لانه مسكر. فيعني صارت له المشكله هذه، مسكر لان مسخ، وزيد الرامب نتاع وزيد المانوم نتاع الرامب تضرب، يعني ولت مع بعضها، جت عملت مشكله مع بعضها.
شفتوه هذا مسكر، طبعا شوفوه توا وهو بعد ما صلحهم ورجلهم نشوفوهم مع بعضنا كيش يبخوا. طبعا نشوفوهم بعد ما صلحهم المختص وحطهم على السيميلاتير، ونشوفوه بالرانتي يعني بالشوية وبالقوة، يعني كيش يعطوا يبخوا يعني بالكدا، يعني يبخوا ممتازين يعني كلهم يعطوا، والريتور نتاعهم نقص ما عادش فما يعني نظفنا ليزانجكتير واحد. وعندنا بعد ما خدمنا لقينا فما المنوم نتاع الرامب حتى هو لازم يتبدل، بدلناه وخدمنا الكهرباء خدم تو لاباس ان شاء الله. حاولناه تو باش يكمل يمشي بها ولا يسرحها شويه ويشوف، وان شاء الله هذاك حد الباس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.